من تلك المباملات الفارغة وظن بلحظتك ويومك وليلتك وأقبل على شأنك فإن العمر قصير ولن ينفعك أحد لأنك تموت وحدك وتدخل القبر وحدك وتسأل وحدك وتقف بين يدي ربك وحدك وأنت مسؤول عن عمل استثمر وقتك ولا تضيع دقيقة منه ولا تكن كمن إذا جاءه هادم اللذات ومفرق الجماعات قال رب ارجعون ولماذا يعود ويرجع؟ هل يبني داره؟ ويؤسس مسكنه؟ يعني لماذا يريد ان يعود؟ لماذا يريد ان يرجع؟ ليعمل صالحا. لعلي اعمل صالحا فيما تركت. فانت الان ها هنا. يعني انت ستصير الى حال تقول فيها رب ارجعون، لعلي اعمل صالحا فيما تركت. فانت فيها. لانك لن ترجع. واما الان فانت فيها. فهذا والله لا يفرط فيه الا مجنون. ففيه هو الذي يفرط في ياتي عليه حال بعد. يقول ارجعني لاعمل صالحا، ارجعني الى الدنيا لكي اعمل الصالحات. فانت في الدنيا ما أعمل الصالحات، وانت لا تطلب الرجعه. والامر قريب، لانك لن ترجع. الرجعه مستحيله والعوز بعيد. فاعمل لهذا اليوم واستعد له، واعلم انه لن يصوم عنك احد. ولن يصلي عنك احد، فاعمل لنفسك وظن بحياتك الاخرى، لان الله تبارك وتعالى اخبرنا ان الكافر يوم القيامه يقول متحشرا يا ليتني قدمت لحياتي والتي كنت فيها هذه ما هي؟ ليست بحياه، هذا كالخيال، هذه الدنيا كالخيال الزائل وكالطيف الحائل وكالبرق العابر. لا تبقى إن أردت أن تبقي هذه الحياة وأن تظل فيها قائمة فجرب أن تقبض على الماء لا تستطيع فالذي يريدها باقية عندك فخابض على الماء خانته فروج الأصابع نريد أن نخرج من مواضعاتنا ومما قد ألفته نفوسنا فيما يتعلق بأوقاتنا علينا أن نظن بلحظاتنا ودقائق وثواني حياتنا